تسلم لي هالشبوبيه يا احلى ابو عامر. بدك اني شبوبيه؟ على شعرك اللي رحنا فيها. ايه بعد الشر عنك، انت شب وشيخ الشباب. فرح، الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامة الوالد. الله يسلمك. انت هون؟ انتو بتعرفوا بعض من قبل؟ إن شاء الله ما نكون قصرنا معكم بشي. على فكرة نيالك قديش في ناس بتحبك. يلا بالإذن. فرح، ايمتى فيني اشوفك؟ شفتني. اشتقت لك. مالك لوين رايح؟ قال لي رايح الحمام وراجع شبه. يعني لشو كل هالعذاب هذا؟ انا لايمتى بدي ضلني ناطر؟ ييه شو حتخرب الدنيا اذا نطرت شوي؟ ليكي شو؟ انا ضاق خلقي، ابي انت وصلي ابوكي لحالك. عامر؟ لا حتخلص. يا الله يا بابا. ما كان عندي خيار تاني. كانت خياراتك يا أنا يا المصاري اللي عند أبوك. لا أبدا مو هيك، أنت ما بتعرفي أبي كيف رباني، ما بتعرفي قديش كان في له سطوة علي. المشكلة مو عند أبوك، المشكلة عندك أنت صلاح، أنت اللي ما قدرت تاخد قرار. مزبوط، بوقتها أنا كنت ضعيف، كنت بحاجة لأبي. أنا كنت بحاجة لإلك. تجوزت وحدة من معارف أبي مشان ما أظلمك معي وما أجرحك. قررت إني بعد وزدت كل شي ورا ظهري. برأيك هيك ما جرحتني؟ أنت كنت صغيرة والدنيا لسه فاتحت لك إيديها. بتمنى ما تطلع نسخة عن أبوك. أنا ما بدي نحكي بالماضي، أيام صعبة ومرت علينا. فرح أنا حابب نعوض كل شي خسرناه. نعوض شو؟ تعوضني يا صلاح؟